السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بيكم في حلقة جديدة. النهاردة معانا جيم ويك 4 من البريمير ليج. هنتكلم على ماتشين، هنتكلم على ماتش ليفربول وبيرنلي، وهنتكلم طبعا على ماتش سبيرز وارسنال. نبتدي بالماتش الأول وهو طبعا ماتش ليفربول وبيرنلي. على جنبي في الشاشة تشكيلة ليفربول، هي ال 4-3-3 دي اللي ابتدى بيها ليفربول برضو في الماتش اللي فات. بيلعبوا بنفس الطريقة، أرنولد بيطير على اليمين، روبرتسون بيطير على الشمال، فان دايك بيغطي على الشمال، ماتب بيجي يغطي على اليمين، وفابينيو بينزل يغطي في النص، وطبعا هندرسون وينالدم الاثنين رايحين جايين بيدافعوا ويهاجموا. على الناحيه الثانيه بيرنلي بتلعب بال 4-4-2، وزي ما انتم شايفين جنبي على الشاشه بيلعبوا بالضغط العالي، كلهم رايحين بالونجات بيضغطوا في نص ملعب ليفربول. ده خلى ليفربول عندها الميس باس عالي جدا، وبيلعبوا الكره الطويله. ليفربول يعني صعب جدا ليفربول تستفيد بالكره الطويله، لانه ما عندهمش حد ينزل لهم الكوره، وما عندهمش حد بينط عالي. فمعظم الشوط الاول كان بيرنلي قافل بشكل كويس جدا، وليفربول مش عارفه تعمل حاجه، لغايه بقى ما جينا للدقيقه 33 جت كره لترينت الكسندر ارنولد، كان بيحاول يلعبها بالعرض، خبطت في دماغ بارنز وعملت ديفليكشن وراحت في الجون ودخلت. ده فتح الماتش شويه. بعديها بكام دقيقه، الدقيقه 37 هنا كان بين مي كان واقف هنا بيحاول يطلع الكوره، طبعا طبعا بصاها لفيرمينو، فيرمينو جري عليه صلاح على اليمين، ماني على الشمال، بصاها لماني وماني خلصها. غير كده مفيش حاجه تانية في الشوط الاول. كان الحقيقه بيرنلي ما عدا الغلطتين اللي بجونين اللي جابهم ليفربول كانوا مقفلين كويس، وليفربول ما جالهاش فرص كتير. دي نهايه الشوط الاول، ونتكلم على الشوط الثاني. نبتدي بقى في الشوط الثاني، وده كان حل الحقيقه في الشوط الثاني. اوعى وبعدين بقى الشوط الثاني الحقيقه كان بيزهق جدا، ولا بيرنلي عايزه تهاجم ولا ليفربول عايزه تهاجم. الاثنين ما بيعملوش اي حاجه في الملعب، الكوره رايحه جايه ولا ليها اي لازمه، ولا في اي هجمات خطيره ولا اي نيل. غير طبعا الكوره اللي راح بيها صلاح، حاول يعدي وهو بيعدي في فيرمينو جه شاطها وهو جاي وحطها الحقيقه حلو جدا. الحاجه الاخيره اللي شفناها في الشوط الثاني لما صلاح جات له كوره كان ممكن يباصيها لماني، وماني كان طبعا هيحطها جون، كان هيبقى هو الجون، الاحتمالات الاعلى ان هو كان هيجيبها جون، بس قرر يلم الاثنين من الدفاع اللي كانوا عليه ويروح. هو لمهم واتبعتوا الحقيقه، بس اللي وراه قطعها، وماني قعد يزعق واتعصب جدا وبتاع. لكن في الحته دي لو صلاح كان جاب جون ما كانش ماني هيتكلم. لكن في ناس كتير بتقول ان صلاح كان اناني والكلام ده في الكوره دي، اوكي، لكن من ساعه 2016 من ساعه ما صلاح جه وصلاح بيصنع فرص كتير جدا في السيتويشن ده، في الحته دي ماني عنده حق، صلاح كان لازم يبصيها 100%. وطبعا ماني كان عنده حق يتعصب، لكن مش بالاكستريم ده ان هو يطلع ويقعد يزعق ويشوح على الدكه والكلام ده، لانه ماني كتير جدا بسبب طريقه لعبه، ما اعرفش اذا هو طريقه لعبه اساسا اناني، هو يا اما بيطلع لبره ويشوت، يا اما يدخل لجوه والكره بتقطع منه. فان هو يتعصب عشان صلاح ما بصلوش كوره، هو ما بيوديش صلاح غير مثلا مره كل 3-4 ماتشات. فيعني انا شايف ان المشكله دي المفروض تتحل من بينهم، يعني يا جوه اوضه اللبس، جوه الكلام ده، ويطلعوا يوروا المشكله اتحلت. لانه هما الاثنين بقى لهم من ساعه الموسم اللي فات، وهو حالهم كده ان هو ولا حد فيهم عايز يباصي للتاني، والاثنين بيلعبوا لبعض. بص، هو الدويتو ده مني ليك كده بقى صد رد، مان تو مان، وجها لشخص. الف سلامه انت. والله ما أنا قادر اقوم. يا هتقوم ما تقلقش، سلامة الله، ابو تقل دم امه. بس ودي نهايه ماتش ليفربول وبيرنلي، وندخل بقى نتكلم على سبيرز وارسنال. نبتدي في الماتش الثاني وهو طبعا ماتش سبيرز وارسنال. تشكيله ارسنال هتلاقوها على يميني اول مره الحمد لله، يبتدي ببيبي ولاكازيت واباوميانج على الشمال. وطبعا التغيير الثاني عن الماتش اللي فات ان هو لعب بتوريرا بدل ويلوك. الحقيقه ويلوك اداؤه كويس، بس توريرا طبعا اعلى بكتير. كولاسيناتش بدا بعد طبعا ما مونريال اتباع لسيفيا اعتقد، وميتلاند نايلز طبعا لسه بيلعب لغايه ما بيلرين يرجع. تشكيله توتنهام على شمال اهي تقريبا ما فيهاش اختلاف عن ماتش السيتي قوي، غير ان هو بدل ما يبقى مقفل قوي في العمق نزل وينجات اكتر، يعني لعب بسون مكان اندومبلي، لانه طبعا اندومبلي اتصاب وبيقفل بوينكس وسيسوكو. غير كده بقى ارسنال طول الماتش بيهاجم، يعني كلهم رايحين، تشاكا رايح، لاميلا رايح، جوندوزي رايح، كوليسيناتش رايح، ميتلاند نايلز رايح.
والناحيه الثانيه عندنا هنا اثناء هجوم ارسنال توتنهام كلهم بيدافعوا، يعني كله ورا خط الوسط انكلودينج اريكسن وسون، الوحيد اللي في خط وسط وهو كين. ففي الشوط الاول كله ارسنال بتهاجم وتوتنهام بتدافع وتلعب على المرتده. يعني الجون الوحيد اللي جابوه في الجون الاولاني اللي جابوه في الشوط الاول كانت هجمه مرتده راحوا اتشاطت. ما اعرفش هي غلطه لينو ولا لا، هي في تقديري لينو كان ممكن يمسكها، هو كان الرياكشن بتاعه بطيء شويه. طبعا لينو صدها رد. اريكسن حطها في الجول. بعد كده بقى نيجي للكره اللي بعديها وغلطه جرانيت شاكا. طبعا كره هنا جرانيت شاكا مع هيونج من سون بيقطم لجوه، وتشاكا اول مره اشوف واحد بينط برجليه الاثنين، بينط في البسين جوه منطقه الجزاء، راح شال سون كله وطبعا حسب ضربه جزاء. اوعى شوف طبعا بينالتي وهاري كين حطها. بعد كده ارسنال ابتدت تضغط وطبعا زي الاول توتنهام كلهم بيدافعوا في خط وسطهم لغايه ما كره جت من بيبي لعبها لاكازيت، ولاكازيت بمهاره عاليه جدا حطها في الجون، وكان جون حلو جدا. وكانت دي نهايه الشوط الاول، والشوط الاول فرق جدا ان هو خلص 2-1 عن 2-0، فرق جدا في الشوط الثاني، لانه لو 2-0 اعتقد ان كان الماتش هيفرق جدا في الشوط الثاني. في الشوط الثاني بقى ارسنال دخل بثقه كبيره جدا، يعني اعتقد ان هم بعد ما شافوا ان هم قدروا يجيبوا الجون الاولاني وضيعوا طبعا كذا فرصه في الشوط الاولاني، ده اداهم حافز ان هم ممكن يرجعوا في الماتش في الشوط الثاني، ودخلوا بثقه كبيره جدا. جويندوزي كان عامل ماتش عالي جدا في خط الوسط، كان عامل زي كانتي وهو بتاع تشيلسي، بيقطع كل الكور وبيلعب كرة لقدام كويس جدا. فده فرق مع ارسنال كتير في الشوط الثاني، لانهم كانوا بيسترجعوا الكرة بسرعه جدا وبسهوله جدا. طبعا الحاجه الوحشه الوحيده اللي حصلت مع ارسنال هو لاكازيت طلب تغييره، وان شاء الله ما تبقاش اصابه كبيره، لان انا احب الحقيقه اني اكمل اشوف ارسنال بالطريقه دي، لانه بيلعبوا كره حلوه جدا. طبعا بعد كده الكره جت لجندوزي لعبها بالعرض، اوباميانج حطها حلو جدا. غير كده بقيه الماتش كله كان ارسنال ضاغط وتوتنهام بتدافع. في كره جت لكولاسيناتش وحطوها جون، بس للاسف كان اوفسايد. غير كده توتنهام طبعا كانت مشكلتها ان هي بتدافع، مع انها هجوميا احسن بكتير من الدفاع. يعني النهارده كان سانشيز بيلعب باك يمين، طبعا لانه والكر بيترز مصاب وهو عايز يقفل دفاعيا، فما رضاش يلعب سيرج اوريه، فقعد مقفل دفاعيا جدا، مع انه هو هجوميا اقوى بكتير. يعني هو لو هاجم، وخصوصا على فرقه ارسنال اللي هي دفاعها زي الزفت، ديفيد لويز وسقراطس سواء الاثنين بادئين الموسم زي الزفت ومش عارفين يدافعوا، الاثنين بيخرجوا بره كتير جدا. فلو توتنهام كان هاجم كان الماتش هيفرق كتير. ارسنال طبعا بيديله ثقه ان هو رجع في الماتش وكان ممكن يكسب، وان شاء الله نشوف توتنهام وارسنال بشكل احسن في الادوار الجايه. بس ودي هتكون نهايه الحلقه ان شاء الله. قولوا لي ايه رايكم في الماتش ده، وايه رايكم في الخناقه اللي ما بين صلاح وماني، ونشوفكم ان شاء الله بعد ما الانتقالات تتقفل كمان كام يوم. مع السلامه.